سلام زينات، واش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم حبيباتي جيتكم راح نديكم معايا لسيرايدي، راح نطلعوا في تيريفيريك كيف كيف ان شاء الله. التحويسه تاع النهار اليوم تنال اعجابكم، ما تنسونيش من ال j'aime والاشتراك في القناة ولا و commentaire زين كيفكم انتم. اذا حبيباتي اول حاجة راح تشوفوا التيريفيريك عليه الصلاة والسلام، راح تشوفوا التليفيريك، شوفوا كيفاه قاعد يمشي. هذا هو التليفيريك، كان مقفول parce que كان شوية كاين الريح. ركبنا من les Allemands، بالتحديد نقولوا سيدي حرب، طلعنا في التليفيريك كما تشوفوا، خلصنا ب 6000 البلاصة. كنا احنا في ربعه، انا واختي وبنتها وولدي. اذا البنات واش نقول لكم، طلعنا بشوية، مشى بينا. حقيقة انا موالفه نركب فيه عادي، خلاه يعني ما نتخلع منه ما حتى شيء. شوية ولدي هكا حكمته stress من طلعة التليفيريك، ومن بعد عادي ولا يضحك وزهات له. هذه هي. طلعنا حوسنا، شفنا الجبال، شمينا الهواء الصافي، الله يبارك ما شاء الله. كان الحال مغيم وكانت الامطار في سيرايدي قاعدة تصب، روعه روعه روعه. طلعنا تغدينا، واش نقول لكم، حوسنا درنا شوية، شفنا وجوه جديدة. مرة جاية ان شاء الله نطلع لكم في يوم مشمس وتكون الشمس فيه باه تشوفوا البحر تاع عنابه، تشوفوا عنابه كاملة من فوق الجبال تاع سيرايدي، والبحر تاعنا كيف كيف. راح نديكم باذن الله مادامني مازالني في عنابه، راح نديكم في جولة كي تطلع الشمس تانا كيف كيما قلت لكم، نعرفكم على عنابه كاملة ونديكم للقصر، القصر اللي هو l'hôtel تاع اعالي سيرايدي. البنات واش نقول لكم، تحويسه هايلة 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 مع خويتي، مع اختي ومع بنتها، مع وليدي الزين ربي يحفظه لي. كان مريض مسكينه، شجعته خالته قالت له نطلعك التليفيريك، هيا فيق هيا نوض هيا هكا. باش نقول لكم المهم كي قالت له نطلعك في التليفيريك، الحمد لله يا ربي شرب لي دواه وفاق شوية. شوفوا وجهه كيفاه مسكين والله تعبان خلا خلا خلا، بصح الحمد لله جات ضربه هذه تاع حبسوا الكيران وحبسوا كلش، وزاد مرض لي ولدي. كل عطله فيها خير، الناس كل دخلوا يقراو الا احنا مازلنا في عطله في عنابه. شو نقول لكم. اذا البنات لهنا طلعنا للسرايدي وصلنا، دوكا تشوفوا كيفاه كي نوصلوا للسرايدي، نديكم معايا تتغداو، ما خاصكم جيتوا معايا تتغداو معايا. الحق تاع ربي انا ما قدرتش ناكل، درنا غير الفريت بركة، شرينا كيش وشرينا شو اسمهم هذوكم، شحال نقول لكم نسيت. المهم الحاجة اللي تكون في راس لساني راهي تروح معاكم انتم. نتحمس ياسر في الهضرة تروح، حقيقة تروح. لا علينا، هاي الطريق اللي نطلعوا لها بالطوموبيل البنات، شوفوا كيفاش جات هايلة. وكي تكون نزيد نعطيلكم الطريق الكبيرة تاع سيرايدي نطلعوا لها حتى هي باه نوصلوا للقصر ونوصلوا كيما نقولوا ال centre تاع السيرايدي. لهنا البنات كون ندخل معاكم للدخله تاع السرايدي من التليفيريك. لهنا هودنا كيما قلت لكم، هودنا من التليفيريك وهبطنا في الدروج، وتكون نصور لكم المدخل تاع التليفيريك من السرايدي. نسيت ما صورتكمش المدخل تاع التليفيريك من les Allemands من سيدي حرب. ما عليش كيما قلت لكم البنات كان شوية الريح وكانت المطر والبرد. مرة جاية ان شاء الله في الشمس راح تشوفوا عنابه في ابهى حله. شنو نقول لكم، مع الشمس، تشوفوا البحر كيفاه ازرق، الجبال كيفاه خضر السوا. la cabine الحق اللي ركبنا فيها كانت مطشطشه بالمطر والتراب هذيك تاع المطر، ما قدرتش نصور مليح. كون جات كاينه طاقة تتحل راح نقول لكم، راح نصور لكم حاجة. واش نقول لكم، لهنا تغدينا كيما قلت لكم البنات، زدنا هبطنا، لقينا المطر اقوى من كانت قبيل. قبيل اللي قلت لكم تحمست ياسر، اقوى من بقيله. اذا البنات زدنا هودنا. رجعنا من جينا تغدينا حوسنا شوية ومن بعد رجعنا. ان شاء الله تحويستنا النهار اليوم تنال اعجابكم البنات. ما تنسونيش من like، الله يحفظكم، وزيدوا les commentaires باه يحفزني ونقدم لكم المزيد. راني vacances، اصبروا عليا بركة، راني غايبة vacances عند ميمتي، توحشتها ياسر ياسر ياسر. تحية كبيرة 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 من عندي الولاد بلادي تاع عنابه، نحبكم ياسر ياسر ياسر، وانتم مثلا نحبكم متابعي الكرام.